لو انت زهقت من الاماكن التقليديه في القاهره يبقى الفيديو ده اكيد من نصيبك. هقولك واحده من اجمل الاماكن اللي تستمتع فيها. تعالوا اعرفكم واحده واحده على المكان ده اسمه مفيدة. فيها اكبر بحيره صناعيه، واللي هقولك هنستفاد منها في ايه. فيها مطاعم كتيره قوي واللي بتقدم فيها اكلات مختلفه، صينيه وامريكيه وايطاليه. جربت حاجات هناك وهقولكوا ايه الاماكن اللي انا جربتها اللي كانت حلوه، وهقولكوا المكان اللي ما كانش حلو قوي. المكان ده اسمه اروما، وده كنت عايزه اموت نفسي ان انا جربت المكان ده. طبعا ده كان منظري وانا متحمس في الاول. عارفين لما يبقى كل الحاجات حلوه بس على بعضها مش حلوه مع بعض؟ هو بالظبط كده يعني. تعالوا اعرفكم على المكان ده اسمه بورتس اند بوتس، واللي من خلالها بنعمل كيكينج في البحيره. المكان ده موجود في كذا فرع، ومنها الفرع الموجود في مفيدة. سعر الفرد 250 جنيه سواء في مركبه لوحدك او مع شخص تاني. المده بتاعتها بتبقى 45 دقيقه، منها بيبقى ربع ساعه يعني بتتعلم فيها ازاي بتعمل كيكينج. بيبقوا موجودين من الساعه 10 للساعه 7. احسن وقت للكيكينج بيبقى الساعه 6. وزي ما انتوا شايفين المكان ده سيف جدا لو اي طفل عايز يعمل كيكينج، لان البحيره دي ملهاش عمق يعني. حقيقي لازم تجربوها لان انتوا هتعيشوا احسن مغامره. طبعا بعد الكيكينج لازم نضرب ايس كريم. دولاتو يا جماعه احسن مكان بيقدم ايس كريم. المكان ده اول ما تدخلوا بجد الفايبس بتاعته حلوه قوي. عندهم فليفرز مختلفة انا بجد ما شفتهاش في اي مكان تاني. كمان عندهم اللي هو ميني دولاتو ده انا بجد بعشقه. كل ما اروح لازم اجيب كام طبق كده من الفليفر اللي انا بحبها قوي. بجد مكان خطير يا جماعة. اتمنى تكونوا استمتعتوا معايا في التجربة دي، ويلا اشوفكم في تجربة تانية. قولولي في الكومنت ايه الحاجة اللي انتوا متحمسين تجربوها اول ما تروحوا. باي.